عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم وفي موسى أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون وفي موسى فأخذنا وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مبين وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فأتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وأنتم وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين والسماء فقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فاستغفروا فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون بسم الله الرحمن الرحيم والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم قل واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألسناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا يؤمن فيها ولا تأثير ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون جزاء بما كانوا جزاء يعملون والذين آمنوا وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لأم فيها ولا تأثير ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشركين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون وتربصوا فإني معكم من المتربصين أم تأمرهم أهلهم بهذا أم قوم طاغون أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين أم خلقوا من غير
شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يؤمنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين أم له البنات ولكم البنون أم عندهم أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون أم لهم إله غير الله سبحانه عما يشركون وإن جروا بالسماء من السماء ساقطا يقول سحاب مركم فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا في مسأكم فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يسأكون يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثر الناس أكثرهم لا يشكرون لا يعلمون واصبر لحكم ربك ولا تكن إنك بأمرنا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فاسجد له ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. بسم الله الرحمن الرحيم فالنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما قدر الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رأى نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنات المأوى تجاوز السدرة ما يغشى أفتمارون ما زال البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني عني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة لا يسمون الملائكة تسمية الأنثى فما لهم به من يتبعون إلا الظن وإن الظن من الحق شيئا فأعرض عنك تولى أمرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن هدى ولله ما في السماوات وما في الأرض يجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بيوت أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدا فعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك آدم الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا من أظلم وأطغى المؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى آزفة الآزفة ليس
تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtarabatis sa'atu wa insyaqqal qamar wa iyyal ayati yubridu wa yaqulu syihrun mustamir wa kadzabu wattaba'u ahwa'ahum wa qul amrun mustaqim. Walaqad ja'ahum minal anba'i ma fihi muzdajar hikmatun balighatun fama tu'min nabiyyu fatawalla anhum yawma yad'u da'i ila syai'in nukur khus'at absaruhum yakhrujuna minal ajdasi ka'annahum jaradun muntashir muhti'ina ila yaqul kafiruna hadha yawmun nasir. Kadzdzaba qaumun nuhin fakadzabu abdana wa qalu masnunun masdujur fafatahna abwaaba as-samaa'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan fada'a rabbuhu anni maghlubun fantasir fafatahna abwaaba as-samaa'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qadir wa hamalnahu ala dhatil bahri wa rasul tajri bi a'yunina jazaa'an liman kana kufir. Walaqadna ayatan fahal nakir fakaifa kana adabi wa nuzur walaqad yassarna al-qur'ana lidhikri fahal min muddakir kadzdzaba ashabun fakaifa kana adabi wa nuzur inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan inna arsalna alaihim rihan sarsharan fi yawmin mustamir Inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan walaqad yassarna al-qur'ana lidhikri fahal min muddakir kadzabat qaumun nuhin bin nuzur inna arsalna alaihim hasiban illa ala lut najaynahum bisahar nikmatan min indina falam satar walaqad amdarahum matsatana fatamaru bin nuzur walaqad rawali amdayni fatamasna ahna faduku adabi banzir walaqad syukahum adabi mustakir faduku adabi banzir walaqad yassarna al-qur'ana lidhikri fahal min muddakir walaqad jaa'a fir'auna nuzur kadzabu bi ayatina kulliha fa akhadha azizun muqtadir aku farukum minhum kadzabu bi ayatina kulliha fa akhadha azizun muqtadir aku farukum min khairum min ulaikum am lakum bara'atun fi sudur am yaquluna jami'un muntasir Sayyidina dan wa yu'alluna dubur balisa atma'idu masa'at atna wa amar wa ma dal mujrimina fi dhalalin wa sukur yawma yasharuna finnar ala wujuhihim dukum as-safar inna kulla shay'in khalaqnahu ama amruna illa wahidatun khalaqnahu basar walaqad ja'alna asya'a fa hum muddakir wa kullu shay'in fa'alu fi zubur wa kullu saghirin wa kabirin mustaqar inna muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an khalaqal insan 'allamal bayan asy-syamsu wal qamaru bihusban wan najmu wasy-syajaru yasjudan was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimul wazna
ريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم حسبان من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا تأخذ به إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيأخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي كذب بها المجرمون فكفرنا بينها وبين فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل فيهما فاكهة فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها مستبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان من دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وأبقال حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذو الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكان سواء منبسا فكنتم أزواجا ثلاثة وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة فالسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون
wa abarik wa ka'sin min ma'in la yasaddiquna anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'ain ka'amsalil lu'lu'il maknun jazaa'an bima kanu ya'malun la yasma'una fiha lagwan wa la ta'siman illa qilan salaman salama wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskur wa fakihatin kasirah la maqtu'atin wa la mamnu'ah wa furushin marfu'ah inna ansha'nahunna insha'a wa ja'alnahunna abkara wa istabat wa sabil yamin sallatan al-awwalin wa sallatan al-akhirin wa ashabus shimali ma ashabus shimal fi samumin wa hamim la baridin wa la karim wa dhillin min yahmum la baridin wa la karim innahum kanu qabla dhalika musrifin wa kanu yusirruna al-hinsul azim wa kanu yaquluna a'idatna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'uthun awa aba'una al-awwalun qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum thumma innakum ayyuhad dallunal mukadzibun la'akiluna min shajarin min zaqqum famali'una minhal butun fasharibuna 'alayhi minal hamim fasharibuna syurbal him hadha nuzuluhum yawmaddin nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun nahnu qaddamna bainakum al-mauta wa ma nahnu afara'aytum ma kuntum a'antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun nahnu qaddamna bainakum al-mauta wa ma nahnu bimasbuqin. Ala an-nabatila amsalakum man nasyakum fi ma la ta'lamun laqad alimtum nasyatal ula falawla tadhakkarun afara'aytum ma tahrusun a'antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkarun inna lamughramun bal nahnu mahrumun afara'aytum
له ملك السماوات والأرض وإليه ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما لكم مستخلفين فيه والذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير كما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم ربكم فأصابكم من ربكم فقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين والذي نزل على آيات بينات على أهله آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله غفور رحيم أما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من أنفق أولئك الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا فقل له وعدهم الحسنى قالوا بما تعملون خبير ما الذي يقولون قد حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم ذلك هو الفوز العظيم يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى قد جاءنا قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم فتربصتم فارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم الذين آمنوا فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير ألم يكن الذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمر فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون يعلموا أن الله في الأرض بعد موتها قد بينا الآيات لكم الآيات لعلكم تعقلون إن المصدقين والمصدقات يقرضون قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم والذين آمنوا بالله جعل أيمانهم والذين آمنوا بالله Kalau
الذين